بدله تمام؟ ايه الشياكه دي يا عريس؟ مرتاح اهم حاجه؟ تمام لابس دايس. خد بالك اليوم طويل وهنرقص كتير جدا. هو ليش هيك؟ لا تمام. خد بالك هنعقب وهننزل ونطلع وريني كده. انا حكي يلا انزل تاني وريني عايز اطمن عليك. اهو بص مرتاح اهو. واحده كمان ارقص بقى ارقص بقى عقبني. واحده كمان اطمن عليك بس. ودي بقى ودي كمان. حلو قوي. بس انا حاسس رجليك قفشه شويه. رجليك مش مرتاحه كده. حط. الف مبروك يا صاحبي. دايس خامة مش هتلاقي زيها في أي حتة. دايس بس ده مش كرنج والله العظيم. انت عارفه ده اعلان ايه؟ لا ما عرفت. والله انت بجد ما عرفتيش ده اعلان ايه؟ لا بوكسرات. عن جد؟